السلام عليكم، كلشي بخير. البنات، اليوم غادي ندير معكم واحد الخبيزه هي ايطالية الاصل، كيقولوا ليها focaccia ب trapunta soffice. كنحتاجوا المقادير لهاد الخبيزه: 500 غرام ديال الفرينه، عندنا 250 مليلتر ديال الحليب يكون دافي، 25 غرام ديال السكر، 5 غرامات ديال الخميره ديال الدار، بيضة وحده للخليط، بيضة وحده للتزيان، 200 غرام ديال موتزاريلا، وعندنا 80 غرام ديال. كما كتشوفوا البنات، غادي نديروا الحليب ديالنا في ال bol وغادي نزيدوا عليه 5 غرام ديال الخميره ديال الدار، نفرتوها مزيان. وكما كتشوفوا غنحركوا الحليب والخميرات يدخلوا مع بعضياتهم. بقاو معايا. شفتوا، خلطنا البيضة ديالنا، نزيدو على الخليط. كما كتشوفوا البنات، غادي نزيدو الفرينة ديالنا بشوية بشوية ونغربلوها en même temps. كما كتشوفوا البنات، حنا كنحركوها مزيان، الخليط ديالنا كله مع بعضياته تيدخل حتى كتولي لنا عجينه ملائمه شي يقولوا ليه مع بعضياتهم تقريبا المقادير كلها. ومن بعد غادي نقلوها sur la table باش نخدموها مزيان بشوية بشوية علينا، ونزيدو عليها الزبدة اللي باقا. OK، بقاو معايا. كما كتشوفوا، انايا وضعت العجينة ديالي على ال comptoir باش نخدمها مزيان، باش نحركها وندلكها مزيان شوية. وغادي نزيد دابا كما كتشوفوا نزيد عليها الزبدة. دابا غادي تبدا تشتت لينا، ولكن حنا غنحاولوا بشوية بشوية غتجمع لينا. غنخدموا العجينة ديالنا تتقادت لينا شوية في يدينا كما كتشوفوا، شدوها. OK، غنشدو الطاوه ديالنا، نديرو شوية الزبدة. كما كتشوفوا البنات، انايا العجينة ديالي خشيتها في هذا ال bol، غادي نغطيها وغنخشيها في الفران، البوله شاعله وبلا حرارة بما دوبلات الخميره العجينة ديالي. كما تشوفوا، خشيت ال bol ديالي، شعلت عليها غير البوله ونخليها العجينة ديالي تدوبل ونخرج. كما كتشوفوا، الموتزاريلا ديالي هي هذه، غادي نحاول نقطعها بهذه الطريقة وغادي نشرح لكم علاش. نديروهم على des petits bâtons صغار بحال هكا طويولين على هاد الطريقة. كونوا مقادين symétriques باش يجيو لي مزيانين فوق الخبيزه. كما شفتوا البنات، انا قطعت الموتزاريلا على هاد الطريقة هذه. خذوا الموتزاريلا ديك الطويلة اللي bloc باش تجيكم مزيانه. OK، كما كتشوفوا، الخميره ديالنا، العجينة ديالنا ها هي دوبلات، وانا غادي نحطها في الخدمة ديالنا. شوفوا بسهولة كتنزل، وغادي نسرحها غير بشوية باش ما نخسرش الخميره ديالها. تخدموها بحال هكا ونبقاو نديرو لها هكا. وغادي نديروها في ال bol ديالنا عاوتاني لمدة جديد، وغادي نخليوها لمدة نص ساعة باش تخمر لينا مزيان. دابا كما كتشوفوا، شديت الطاوه ديالي rectangulaire، درت فيها ال papier sulfurisé وغادي ندردر عليها. شوية ديال الفرينه. كما كتشوفوا البنات، ديالنا ها هي بعد ما خليناها 30 دقيقة من بعد التخميره الاولى. دابا حنا غنحاولوا نسرحوها في اللاطه ديالنا، ولا لاطه كنقولوا لنا المغربيه، ونحاولوا نسرحوها على الطاوه كامله. بعد ما سرحت العجينة ديالي في الطاوه، شوش غادي ندير؟ لان هاد العملية هي غادي غتفهموا علاش غنديرها. كما كتشوفوا غادي نديروا les mozzarella ديالنا في هاد الطريقه، الله تكونوا كتشوفوها هكا. ندخلوها في هاد الحواشي اللي قطعنا، هادو الصغيورين بحال هكا، هادي كبيرة، شوفوا شي وحده صغيرة اللي غتجي. وهذه هي المرحلة قبل من الاخيره. كما كتشوفوا انا درت الموتزاريلا بين هذوك الفرقات، دوك الخطوط اللي درت طول وعرض، ودرت بيناتهم الموتزاريلا. كما شفتوا البنات، انا غطيتها بعد ما درت لها الموتزاريلا، غطيتها بالبلاستيك، ورقة alimentaire، وغادي نخشيها في الفران تخمر ليا شوية ونرجع معكم. كما كتشوفوا البنات، انا دابا غادي ندير بيضة، وغادي نزيد عليها جوج معالق ديال الحليب، كما كتشوفوا، وغادي نحركهم مزيان. و en même temps غادي نزيد عليهم الملحة وغنحركهم. وهذا et voilà، انا كملت فوكاتشا ديالي. خليت شعلت الفران déjà يسخن على 200 درجه الحراره، بما سخن ليا تقريبا هو كمل في السخونيه ديالو. غادي نخشي الفوكاتشا ديالي، غادي نديرها لتحت في الطبق التحتي ديال الفران، والوقت ديال الطهي 15 دقيقة. كما كتشوفوا البنات، الفوكاتشا ديالي خرجتها من الفران. بقاو معايا نحيدها من لاطه ونوريكم كيفاش النتيجة الاخيرة. كما كتشوفوا البنات، الفوكاتشا ديالي خرجت من الفران، ولا اروع، واحد الرخوه فيها ما نعاود لكمش عليها. انا غادي نقطع لكم شوية باش تشوفوا النتيجة كي جات. انا vraiment satisfaite. وكما كتشوفوا la mozzarella كتبقى معلكه خارجه الجناب ديالها، الروعة الروعة. كنتمنى البنات تجربوا هاد la recette لانها فعلا ça vaut la peine. وباش ما كان جاوبوني، وإلا عجبتكم les recettes ديالي ما تنساونيش بال like ودعموني وتبارطاجيو مع خوتكم وحبابكم، وكان لكم الف شكر.